سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو ان بو سبيسيال. علاش؟ باسكو لا بروميير فيديو نو ماشي لا بروميير مي سي لا بروميير فيديو فاس كاميرا، باسكو الفيديو اللي افون صورتها بالكاميرا جديده. المهم هذه اول فيديو فاس كاميرا اللي غنصورها بالكاميرا جديده، و شي ترو اكسيتي. بون نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم كما شفتوا في العنوان جيت باش نجربوا انصامبل هاد لا بيتيت باليت ديال تكنيك. سي اون مارك اللي غادي تلقاوها في كاع لي بيلا كوزميتيك، ولا غتلقاوها ديسپونيبل اوسي في ماكي بيوتي، داك السيت اللي فيه كيبيع بزاف ديال الماكياج ا بوتي بري. داك المره كنتو سولتوني بزاف عليه، بزاف البنات كومونداو منه. لا باليت كيما كتشوفوا غاديه في لي طون فيولي روزي. الا كنتو متبعين ان بو شنو كيخرج في الماكياج غتعرفوا ان هادي سي لو دوب ديال ديك لا بتيت باليت ديال هدى بيوتي اللي كانت خرجت منهم 5 في كاع الالوان. خرجت وحده في الموف، خرجت وحده في هاد لي طون هادو فيولي. و دوكو فاش لقيت هادي في السيت، باسكو ديما كنت نشوف شنو حطوا فيه، فريمون جيتي طونتي دو لا تيستي، وقلت علاش لا، بيسكو الكوت كانت كدير بشي 4 اورو. قلت علاش لا نجربها معكم ونشوفوا كي دايره الكاليتي ديالها، باسكو لا كانت فريمون زوينه. الا كانت زوينه فريمون بالنسبه للثمن ريان ادير. كما كتشوفوا ديجا درت دي سواتش، مي ما عمرني ما ماكيت بها في عيني. بغيت ندير معكم لو تيست بوغ لا بروميير فوا اون كاميرا. حيت ما بازا بوبيير، واول فا غادي ناخدو هو هاد لو روز هذا. هما شويه بودغو، واش كيبان لكم، مي سو ترانس لا كولور بحال اللي كاينه في هنا في لو بوتي. مي لا كولور كيما كاينه في لا باليت كاينه في كتخرج في العينين. il s'estompe très bien، ما داروش لي باتش. non mais vraiment la couleur rien à dire. Le fard à paupières mat rien à dire. غادي نابليكي من تحت عيني. زوين هاد لو فار مات صراحه واعر. il s'estompe très facilement، il fait pas des patchs. en sachant que انا عندي بزاف مشكل مع ديك لاباليت ديال هدى بيوتي. بعض المرات لي فاغ بوبيير فاش ما كنخدمهمش مزيان، ما كنعطيهمش وقت، كيديروا ليا دي باتش وكيبان داكشي ما مخدومش مزيان في العينين. غادي ناخد هاد لا كولور هادي اللي الفوق، سي بحال هادي ولكن شويه ملوق عليها. و غادا في هادي في العين كتبان، هادي كتبان غوزي، مي هادي في العين كتبان ان بو بلو فيوليت. دونك ما عرفتش نتوما، مي انا جو سي افون في لي كولور. هاد صافي هادي واحد 3 شهور جو سي افون. مازال ما سالاش عندي الصيف صراحه. اي جو مون فو باسكو كون جي انفي دو بورتر دو لا كولور je porte de la couleur, je m'en fous de la saison. Et كما قلت لكم في الخدمه on est vraiment très cool. زعما ما كاينش مشكل علاش نو بوكو. كما قلت لكم في الخدمه جو مي ماكي جو مون فو. اي كما قلت لكم في الخدمه جو مي ماكي كيما قال لي راسي صراحه، حيتاش اصلا ما كاينش شي غير يقول لك ما عندكش حق تماكي دير بزاف الماكياج وشكون غادي الخدمه. باسكو بزاف البنات كيخليو لي دي كومونتير وي واش انت كتمشي الخدمه بهذا الماكياج ثقيل بزاف، سورتو في لي فلوغ. واحد الفلوغ كنت درتو
ديال كيفاش كيدوز عندي النهار اللي كنكون خدامه. Déjà, c'est pas interdit. On est dans une entreprise, vraiment, on est très cool, en mode chill. كل واحد كيلبس لي بغا. Il y a même des collègues qui كيتسراو حفيانين في الديبارتمون دونك je vois pas pourquoi ناني ما نماكيش وما ندير داكشي اللي بغيت. Entre parenthèses, c'est pas notre sujet. غادي ناخد شويه من هاد لا كولور مي بغيت نبدا بواحد البانسو ان بو بلو بريسي وغادي نخدم بها لو كرو هادي. ماشي بزاف ناخد غير شويه نو مي فريمون هاد ثلاثه ديال لي فار اللي جربت دابا مات ils sont vraiment très très pigmentés صراحه. غنجي لهاد لا كولور هادي واخا ان بو ساتيني ولكن بغيت هاد لو كوتي ان بو اون بودغ صراحه مي بيزارمون واخا بودغ. هانتوما ما لقيتش اصلا ما قطعش من قبيله. هانتوما ما لقيتش ما كاين حتى شي شوت. غادي ناخذ لا كولور ونتايا نخدمها في لو كرو. باغ كونطخ هذا كيدير لي شوت ماشي بحال لي فورمات. لي كولور يا ما عندي صراحه. افا دوك الفرد بيغ اللي بغا نجرب جيسبر يكون حتى هو زوين بحال هادو. بغيت نجرب بغيت نخلط في لا بوبيير موبيل بغيت نخلط هذا وهذا اللي فوق. غادي نستمتع باسكو خرجت على السطر فاش كنت كنحط لو فاغ. دابا غناخد هاد لا كولور غادي نحاول ناخدها وهي ما مفزكاش باسكو جينيرالمون انا هاد لي فاغ بوبيير فهاد الستيل هذا كامل اي فاغ بوبيير بايتي كنفزكو كيما كانوا خا يكون لا بون كاليتي كنفزكو باسكو ديما سي بلو انتونس كون تو لو سبراي بشي حاجه بشي بروم ولا بشي حاجه كومون فو دير ما كيبانش. ابخي جو سي كاين عندي ديك لاباليت ديال هدى بيوتي الثانيه فيها واحد لو فاغ بيغ سي لا ميم كولور سي لا ميم ستيل اي تا هو ما كيبانش بزاف مي هذا ما كيبانش اصلا. غادي نحاول نفزق البانسو ديالي و غادي نرجع باسكو ما حاطه حنايا حتى سبراي. غادي نمشي نفزق البانسو ديالي اي جو ريفيان باسكو سينو سي سا مارش با لا كولور غادي نجرب هادي اللي نجرب هادي اللي من تحت منها. جو reprends هاد لا كولور و il prélève plus de matière mais واش non ما عجبنيش هاد لو فاغ بوبيير سي لا ديسيبسيون. ابخي غادي نقرب لكم الكاميرا. هو ماشي بيغمونطي ولكن اصلا هاد لو ستيل دي كولور هكا كيكونوا ما عجبنيش صراحه. كيعجبني داكشي يكون فريمون باين لي بايات دونك جو برون هاد الفور اللي من تحت منه. نو ما زوينش هذا واش كيبان لكم عنده واحد التكستور بيزار كيتكركب. سي تري شيون في الخدمه ديالهم هاد لي دو فاغ بوبيير.
عارف كيبان لكم كيبان داكشي مفرس بحال هكا باقحين على عيني. شتي كي كيبان مي اون غرو با مال صراحه با مال من غير هاد لي دو فار ما زوينينش. مي جربت هاد لي 3 مات هذا زوين حتى هو. ابخي هذا جا فيه البانسو ديالي يبان ليا حتى هو بيغمونتي دخلت فيه غير بالغلط بان لي بيغمونتي. ابخي هادي عندي ليها بزاف ديال زيدي لا بغيتو ندير لكم بعض دوطخ توتوريال افيك بليزير. انا غادي ندير ماسكارا ديالي ان تريد لاينر tout simple et je reviens pour clôturer la vidéo. نعطيكم الرأي ديالي على هاد الباليت و une petite surprise pour vous donc بقاو حتى لا fin de la vidéo. غوليفي درت ايلاينر دي فوسيل اللي ما عجبونيش بزاف كومونداسيون مشين مي الشيب ديالهم ما زوينش بزاف فاش قيسهم نوريكم كيفاش دايرين. كيبانوا هنا زوينين مي ما عجبونيش صراحه لي في ديالهم. خليولي لي زافي ديالكم عليهم في لي كومونتير. المهم نرجعوا لا باليت. صراحه باش ما نكذبش عليكم انا عجبتني واخا جيتي ان بو ديسو من هاد لي دو فار بوبيير مي اون جينيرال هاد لي فار بوبيير اللي جربت زوينين بزاف اي جو سي سور هذا غادي يكون واعر. هذا وهذا اللي حداه غادي يكونوا زوينين. غادي نرد عليكم فاش غادي نجربهم ان شاء الله وغادي نقول اما غادي نعاود نديرها في شي فيديو فافوري غتشوف فيديو فافوري اولا غادي نعاود نهضر عليها من بعد و سي سور غتعاودوا تشوفوها في دوطخ توتوريال باسكو قلت لهم باغا ندير بزاف ديال التوتوريال مي جي با بريسيزي باغا ندير دي توتوريال سورتو ا بوتي بري بدي باليت اللي تلقاوهم فاسيلمون ويكونوا رخاص. داكشي علاش جو كوموند هاد لي ديرني طون با مال دو تروك با شير باش نبدا ندير لكم دي توتو. صراحه بالنسبه للثمن زوينه بزاف لي فار بيغ مادي ديالها جو تروف كي سون mieux que ceux de Huda Beauty parce qu'ils sont plus crémeux. ديال هدى بيوتي كتحسبهم ناشفين فاش كديرهم الا ما كنتيش مولف تخدم لي فابور ولا باغي تماكي دغيا وتمشي تخرج بحالك كيديروا دي باتش خصهم فريمون الوقت والكانه وتكون مولف على لي فابور بروفيسيونيل. هادي باغ كونطخ كما كتشوفوا براتيك قديدي هادي تقدروا ديروها في الصاك ديالكم بور دي روتوش تديوها تصافروا بها. ابري جو سي با اسكو سي سوليد مع الصفر كما كتشوفوا كومونديتها هي وحده اخرى لوطخ سي مزال ما جربتهاش الا بغيتو نضربها معكم اون فيديو قولوا ليا. الاخرى وصلتني في ليفريزون مهرس فيها واحد الفاغ بوبيير هنايا. الاخرى كانت ديك اللي فيها الزرق و ان بو دو غري ولكن وصلتني مهرسه دونك جو سي با واش تكون هذه براتيك تسافروا بها باسكو غادي تقدر تهرس لكم في الطريق. ابري il faut aimer هاد لي كولور هكا فيولي روزي واخا كاينين لي فار كيبانوا بحال اللي كاملين كيتشابهوا غادي في الميم طوناليتي. جو تروف كو جو بو فير با مال دو ماكياج با مال دو لوك بها. الا بغيتو دوطخ لوك بهاد لا باليت قولوا لي عندي با مال ديدي. فوالا الا كان كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديو خليو لي بوس بلو باش تشجعوني ندير لكم اكثر واكثر باسكو عندي واحد الخنشه ديال لي برودوي اتيستي معكم كاملين بتي بري كاملين كاينين في المغرب. وغندوز لا بتي سوربريز اللي قلت لكم بالنسبه للبنات اللي متابعيني في انستغرام. يا ان مومون كنت سولتكم واش بغيتو ان كونكور في انستغرام ولا ان كونكور في يوتيوب وبزاف قالوا لي يوتيوب وبزاف قالوا لي انستغرام. دونك جو مي سوي دي بور فير بليزير ا تو موند غندير 5 ديال لي باليت بحال هادو غير تربحوا في لاشين يوتيوب و5 في انستغرام. بالنسبه للبنات اللي غيشاركوا في المسابقه في يوتيوب باش تشاركوا خصكم تكونوا ابوني في لاشين درتو جيم لا فيديو وتقولوا لي في ان كومونتير شنو لا باليت اللي بغيتو نجرب لكم في فيديو جايه. وما تنساوش تكتبوا لي اما فيسبوك ديالكم اولا انستغرام اللي نقدر نكونتاكتيكم فيه وكا ربحتو. سينو ما عنديش كيفاش غادي نقول لكم. وبالنسبه للبنات ديال الانستغرام غنخليكم تمشيو الانستغرام ديالي غتلقاو التصويره ديال هاد لا باليت وغتلقاو من تحتها كيفاش تقدروا تشاركوا في المسابقه. بعد ما دوز هاد لا فيديو عندكم سيمانه باش تشاركوا تقدروا تشاركوا في يوتيوب وفي انستغرام بوغ افوار بلوس دو شانس. و فوالا نتمنى تكون هاد لا بيتيت سوربريز عجبتكم. جو مي سوي دي اون بيتيت باليت و كي كوت با شير في بلاصه ما نربحي وحده ما نربح بليزيور في كوم سا بزاف الناس يجربوا معايا. وجاتني فكره ان كل مره جربت معكم ان برودوي
سوا عجبني سوا ما عجبنيش. غادي نربح بنات باش يجربوه حتى هما ويقولوا لنا الراي ديالهم فيه كيفاش جاهم وداكشي. فوالا، نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش تمشيو تتابعوني في انستغرام كنبارطاجي فيه بوما دو تروك. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجايه. باي باي.